عمي الكربلاء الله بالخير، رد عايلكم عمي. انا لا متجاوز، مجرد حكيت وجهة نظر. قلت انا ماكو سفراء بكربلاء، ماكو شعراء يطلعون خارج المدينة، بس اثنين. وانا طبعا شوية جاملت، هو بس واحد، بس احمد الصالحي عندكم شاعر، بيناتنا العباس، صفاء الصمت طايح للياويت كلش. ورد عايلكم هذا محمد الكعبي، لا عنده لا شاعرية ولا اخلاق، صار له 30 سنة يسرد بالقصايد، وبيت واحد ما طالع له. خلف الله على عبد الحسين الله يرحمه، باق من عنده بيت وما رهمت هم، وشوية طلع بيت عبد الحسين الحلفي قراه وطلع بيه. لا شاعرية ولا اخلاق عنده، لا يتجاوز عليه على العام ويسوي روحه مدري شني. والله انا راسلني فلان وقال معجب بشاعريته، يخسئ اذا انا راسله، يخسئ اذا انا مقتنع بيه، لو انا اعترف بيه شاعر. لا شاعر ولا اخلاق عنده ولا انسانيه عنده، ابو خيال ابوكم. انتم شعراء كربلاء، يعني اذا كبيركم هيك يسوي، انا اعتب عليه من بعد. كبيركم رئيس اتحاد مالتكم يتجاوز علي على العام ويغلط على ثير التميمي. عمي شنو السالفه صديق كذي؟ انت اذا عندك ثقه بنفسك شاعر وتقول انا كبير ورئيس اتحاد، رئيس جمعيه مدري رئيس اتحاد، انت شنو ترد علي هيجي؟ وين الاخلاق راحت؟ وين الاحساس اللي عند الشاعر؟ وين الاخلاق؟ انا ما متجاوز على واحد، مجرد طرحت وجهة نظري. قلت كربلاء ما بيها. صحيح عندكم 1000 واحد يكتب، انا ما انفي هذا الشيء، 1000 واحد، يجوز اكثر من 1000، 1500 واحد يكتب القصيدة ويكتب الأبوذية، لكن ذني ما تمسح بيهن. انا كفيلكم العباس ما تمسح بيهن. بيت واحد من قصايدنا، بيت واحد عن 1000 قصيدة من كربلاء. هو الشعر لو ينكتب لو يسمى بعر، انتم تكتبون البعر ما تكتبون الشعر يا عمي، فقعدوا وسكتوا عمي، لا تتجاوزون. عمي شوف الفرق بينكم وبين شعراء العمارة. انا هم طرحت رأيي، انا خارج اطار التقييم قلت، وطرحت رأيي على العمارة، مجرد رأيي، انا وجهة نظري جاي اشوف، انا متابع للوسط وشاعر وجاي اتابع. وحكيت وقلت 3 شعراء سفراء العمارة حاليا الموجودين، ما نفيت شاعرية الكبار، لكن قلت الموجودين هسه. شو لا واحد هجم علي، لا واحد خابرني، لا واحد عاتب. شوف هذا الكبير من واحد يسمع يعطي وجهة نظره يتقبلها بكل رحابة الصدر، لأن هو شنو مثقف وكبير. لكن انتم عمي فدوة، ويا من نحكي ما تقول لي ذا كبيركم هيجي. يلا على الدنيا السلام. ده الشعر يا والله، خلى محمد الكعبي هيك يحكي، ده الشعر اي والله، ده الخيال الكاتبه. مع السلامة. شاعركم المبدع الكبير ضياء المشرفاوي.